نحن هنا الآن عند مقبرة الشهداء بدر، غزوة بدر الكبرى. هذه المقبرة فيها أعظم شهداء الأرض. هذه المقبرة أمامنا دفن فيها خير الناس في أعظم معركة، معركة الفرقان، معركة غزوة بدر كما تشاهدون. وهذه هنا أسماء شهداء غزوة بدر، 6 من المهاجرين والبقية من الأنصار كما ترون. أولهم عمير ابن أبي وقاص، له قصة جميلة. كان صغير وأراد أن يرده النبي صلى الله عليه وسلم في بداية استعراض الجيش، فبكى بكاء مرير فأذن له النبي صلى الله عليه وسلم وكان أول شهيد. وحارثة ابن سراقة كذلك من الشهداء، أصابه سهم غرب لا يعرف، يعني أي السهم لا يعرف مصدره، فجاءت أمه النبي صلى الله عليه وسلم وقالت: يا نبي الله أخبرني عن ابني سراقة، أهو في الجنة فأحتسب أم في النار؟ فأبكي عليه. قال: أوهبلت؟ إنه في جنان، إنه أصاب الفردوس الأعلى من الجنة. السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، أنتم السابقون ونحن اللاحقون، أسأل الله لنا ولكم العافية.